انا في سوق حاسي بحبح، 12 فيفري، خميس 12 فيفري 2026. فرا ماشي 15 كيلو، الله يبارك، كاع ذكور، 3 ملايين كاع ذكور. حاسي بحبح، ها 8 ملايين، ذكور كاع، سلعة صافية، ربي يبارك. ها هذا نجيب من هنا، سوق حاسي بحبح، ها سلعة الله يبارك ما شاء الله. واش خايرين فيها؟ 54 ذكور كاع فيهم وحده، قالت 54 فيهم وحده، ثلاثة ذكور وحده، ثلاثة 54. انا من صبح السباح جديان قال لك حوالي 25، التاريخ خاطي، جديان قال لك حوالي 25. يا مختار قد قلت لي جديان؟ قد قلت لي؟ 25، 25. قال لك 25 الصبح السباح. ها؟ هذه 4 خاطي. 4 تيريس قال لك خاطين، وعطوا له 25 الصبح السباح. لو البيع ب 27. قال لك البيع ب 27 على الشيخ مختار. سمينه لحم، سمينه سمينه لحم. قال لك اللحم رجل، ها 25 ولا 27، ها. سوق حاسي بحبح ولاية الجلفة. من 12 فبراير. فرا الشيخ العلي. هذا عطاو لي 84. شنو؟ وانا قاطعها 9. قطعة 9، فما وشنو؟ 6 مشاو. قطعوا لي 84 قطعة. 100 صحيح. سوق حاسي بحبح. زوج وراهم 73، انا عاجل حب. 76. قطعهم 76، عاجل محمد نشري ولا نروح؟ عاوديني غنشوف انا. الله يحفظك شاف. الله يسهل. مشي اللحم هذا ونقول اذا قلت لي شيخ قلت 85، شيخ اللحم هذا هذا شيخ ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك. 85. قال لكم 85 سوق على السباحة، الله يبارك ما شاء الله، السلعة ما شاء الله. هو هلال روح هادشي. وكدا قلت لي الاخضر هذول كدا الخروفات كاع 52 ونص. والو. سوق على السباحة. 52 ونص خروفات. والو فاه وما ساموكش؟ والو ما عطاوش هذا. والو. سامونا سامونا. عندك ما عطاوناش. يا خويا 52 ونص هذه غرفة. يا قويته يا قويته. 12 فبراير. الساعة.